سيدي ربي ايا قشيش روح تخرمارة كم ندر روح الراوت مزران جيات كلاب وروح تربح ذاقي الخسارة. يا بابا الشيخ السقا سقات ناوي، يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي. ايا قشيش روح تخرمارة كم ندر روح الراوت مزران جيات كلاب وروح تربح ذاقي الخسارة. برافو. شيخ تعرف تقديم. انا ماذا بيا نقدم اعمدة من اعمدة الطرب احمد وهبي. على بالي. حنا باقي الصغار كاع يغنوا باحمد وهبي ويعاودوا في الغناء ويدخلوا في ال moderne في جديد. فاهم؟ صح. حنا دوك كاين تيدي كاع ما يعرفش موسيقى، كنت تقول له الطبع هذا ما يعرفوش. ما يعرفوش. صح. حنا الموسيقى كي نجوا لهنا الموسيقى ما كاش اللعب. بالك اللي ماني مقريبي ما سمحتنيش. معليش خاطر الجاية نسمعوا كي تكون بلا la grippe. هو شوية نبوشي. معليش. انا الاغاني الجزائرية كاع نعرفها، ماشي نزوخ عليك. الله يبارك. نعرف خاطر انا ملي كنت صغير نهوي الموسيقى، انا كنت ندير بيدون نفتخر راسي ونغني، ما نسمع الصوت تاعي في يوليني. صح. يعطيك الصحة حميد، بارك الله فيك. شكرا. بلادي هي الجزائر وعليها راني حاير، بغيت انا نروح لها الزاير، والفك كيف سهلة فراقك ما قدرت عنو، والفك كيف سهلة فراقك ما قدرت عنو.